يتسابق ويبتكر بشغف ليكون الأول بالمركز. ملك التخطيط جونيور شيف، كم يبدو نشيط جونيور شيف. رمضان مبارك، كل عام وانتم بألف خير. أهلا وسهلا فيكم بحلقة جديدة من برنامجنا جونيور شيف. معانا اليوم شفات اثنين ومبينين مميزين من بداية الحلقة. عارفينا عن حالك؟ اسمي تاليا. اسمها تاليا، وانت كمان شو اسمك؟ زيد. زيت؟ زيد. زيت؟ زيد. زيد، sorry، زيد بحرف الإد يعني. لأني بحب كثير أنا زيت الزيتون، هيك خطر لي يعني. واليوم تاليا وزيد محضرين لكم وصفات عن جد خطيرة. تاليا، أنت شو محضرة لنا؟ حضريت لكم شوربة اللازانيا. شوربة اللازانيا. وزيد؟ كيكة الشتوية. الكيكة الشتوية؟ شو في كيكة في الصيف وكيكة في الشتاء؟ هذا أنت عامل زي فيروز بأيام البرد بأيام الشتاء طيب يلا خلينا نبلش. نبلش بتاليا ولا بزيد؟ حضرة بدرة قال لي عمي عد للعشرة. يلا يا تاليا. هلا أول إشي، حطيت اللحمة بالنار، حطيت زيت عبال ما حمي. تمام. بعدها حطيت اللحمة وحطيت بصل وثوم. طيب السؤال من القوي. بهارات السلام. السؤال القوي، حطيتي اللحمة وحطيتي أنت ولا ماما؟ لا أنا. بالبيت؟ أكيد. أنا أكيد. تعجبني الثقة، مع العلم أنا واثقة. لا أكيد هي 100% بتحكي صح. وزيد أنت شو بدك تعمل لنا؟ بدي أعمل كيك باستخدام منتجات السلام، ريحت الماما وعملوا لك خلطة الكيك جاهزة. طيب كيك، بدك تعمل كيك جاهز بمنتجات السلام. يلا تمام، خلينا نفتح الكيكة. ويلا يا تاليا. أبلش؟ طبعا بلشي. هلا أنا اللي قبلكم سألتهم قد إيه أنتم عيدياتكم بالعيد. أنا ما بسأل عشان إشي، ما تفكروا إنه أنا نيتي سيئة، بس أنا يعني أنا عاملة لو قلنا 30 طفل، لو من كل طفل خنصرت لي مثلا 30 دينار، هي 900 دينار، يعني إنه دين دين دين. طب أحكي لك قد إيه أنا؟ قد إيه؟ 110، 120 بس. 120؟ عمامك واخوالك شكلهم كرمة. لا. أنو أكرم، عمامك ولا اخوالك؟ عم نحط يعني الاثنين، احنا كلنا بنحبهم. الاثنين؟ ما في. طب خالك قد ايه بيعطيكي وعمك قد ايه بيعطيكي؟ عمامي؟ ما عندي عمام، عندي عمات. عماتك قد ايه بيعطوكي؟ يعني في حدا 20، في حدا 10. دقيقة، عمتك قد ايه بتعطيكي؟ في هيك وفي هيك. لا لا، هي وحدة منهم، بنقول عمتك الكبيرة قد ايه بتعطيكي؟ 20. وخالتك الكبيرة؟ ما عندي خالة، عندي اخوال. بعدين دخلتيني بالحيط، مرة ما عندي وهذا ما... طيب من الأول. okay. خالتك الكبير، عمتك الكبيرة بتعطيك 20، خالك الكبير؟ هلا خالي الكبير مسافر بالسعودية. يلا حركي حركي حركي. نرجع لزيد. زيد ايش سويت؟ حطيت الخليط. خليط الكيك. اعطيني اساعدك. وانت قد ايه عديتك؟ انا 70 دينار. 70؟ والله بقبضوا هالولاد. كويس، انا مش عايش يعني زي ما حكيت لك قرض حسن. خالك قد ايه بيعطيك وعمك قد ايه بيعطيك؟ مرات هيك وهيك، مرات 5، مرات 10. هيك. هلا خالك قد ايه بيعطيك؟ الخال؟ الخال 5. والعم؟ 5. طب الخالة؟ ما في عندي. جايبين لي ناس مقطوعين من شجرة. كمل كمل يلا يلا يلا. هلا بنحط 3 بيضات. تمام، فوق خليط الكيك 3 بيضات. okay. بعد انت بتحركي في هلا بدي احط بعدين بدي احط هلا معجون حليب من جوي طبق. والله يا زيد، ايش بدك تحطي؟ معجون الطماطم. يلا نزليه. okay يلا زيد. بنحط حليب من انجوي، طبعا حليب انجوي مش مقاطعة وداعم للقضية. قبل ما يبلش الحلقة قال شو بقول لي، هو حليب انجوي مقاطعة ولا؟ قلت له لا مش مقاطعة. تفضل، وهي الحليب. وهلا بدنا نحرك. يلا حركي. بدك احطك الطنجرة على غاز عالي؟ كنت اقول لك بدك احطك على غاز عالي، بدك احطك على الغاز العالي. طيب بدي مي. بدك مي، okay. ونحط هلا الزيت. okay. بدك غاز عالي. هذا كثير عالي، عشان انا من اول ما بلشت انت ما سمعت الصوت التش تاعت اللحمة ولا سمعت الهاي. هاي شوربة اللازانيا انت بتعملي لهم اياها برمضان؟ هلا بنخلط. يلا اخلط. هلا بس بدي اطفي هذا النار عشان ما وخلي زينة تكمل. زينة؟ تاليا تكمل وصفتها، وكمان سيف يخلط، وبنرجع بعد الفاصل. ورجعنا بعد الفاصل حتى نشوف إبداعات تاليا وزيت. sorry زيد. خلصت؟ تمام التمام، والله انك فنان. هلا بدك تصب الخليط في القالب اللي انت دهنته زيت يا زيد. زيت وزيد. يلا تفضل اعطيني هاي. وحندخل الفرن طبعا على 180. تاليا شو صار معك؟ هلا انا بدي احط مرقة الدجاج. تمام، بودرة مرقة الدجاج. نعم. okay. من شركة السلام. افتح لك اياها بالمقص. خلص هيك. شطورة. هلا بكبها. مين بيسوي السحور عندكم بالبيت؟ بابا؟ لا ماما. انتوا مين بيسوي عندكم السحور بالبيت؟ برضه ماما. ماما؟ شو هالابهات هذول بيناموا اول ما يروحوا من الشغل وبيناموا كمان بالسحور عشان يصحوا هذا السحور، والله العظيم رجال مدللين. طيب كويس تمام هيك. بتعزموا دار سيدك وستك عندكم برمضان؟ بالله. شو بتطبخوا لهم؟ جاهز ولا امك بتطبخ؟ لا ماما بتطبخ كصراحة. ماما بتطبخ. شو بتطبخ؟ رمضان مقلوبة أي شيء. يعني. ما شاء الله. لا مبينة مرضية والله. لا سمبوسك أهم شيء. وهي بتعمل السمبوسك ولا أنتِ؟ أنا وماما بساعدها. ومين بيجلي؟ ماما. ما بتجلي بالمرة؟ لا. عاد كنت أعطيكي fast train تجري فيه، تجلي فيه. فرجينا هيك. أنا بعرف أجلي. أها. بس ما بجلي. يعني لما ماما تكون طالعة بجلي. أريح شغلة بعرف، بس ما فيش شيء مناسب. هاي الكيكة صارت عندك تمام؟ تمام. okay خلينا نحطها بالفرن. طبعا ولا احطها عنك انا بالفرن؟ طبعا قبل ما نحطها على الفرن لازم نحميها. نحمي الفرن. شوف. تمام. هلا بدي اكسر اللازانيا لمربعات واحطها جوا الطنجرة. بدك تكسري اللازانيا وتحطيها جواتها؟ تمام. يلا يا زيد. هلا بدنا نزين. انت بتكسري في الاستوديو ولا بتكسري في اللازانيا؟ مش فاهمه انا. استنى يا زلمة اصبر. كملي كملي كسري اشوف. تخبط خبط. ايش في يا بنت الحلال؟ ايش في؟ كسرتي الاستوديو، ايش في؟ استني، طب استني انا بساعدك، انا بساعدك. يلا يلا زيد بلش جيب مستر لاف. انت هيك طلعي كيف كنت تكسري؟ ما هي هيك هيك جوا الطنجره. ايوه. اما انت يعني تسببي لنا بعدين واحد تيجي في عينه تنقلع عينه، الدنيا عيد يا بنت الحلال، بيجي العيد. تمام okay. هلا شو بدنا نعمل؟ هلا بدي وين هال هي وينها؟ شو هي؟ وين المعلقة؟ راحت تاهت. وانت كمان بدك معلقة؟ نزين. تفضل هي معلقة. كنت بدك تحركي صح؟ تفضلي هي معلقة. هلا صار دور نستخدم شوكولاتة مستر لاف. بدك تزين تحط فيها، بعدين تستخدم باقي المنتجات. تمام. بدك مي؟ يلا هي مي. قد ايه بدك؟ انا هلا. بس تقولي لي stop بوقف. هيك stop. تمام التمام. والله شكلها الطبخة من ريحتها مبينة زاكي. شو زيت؟ هلا بنغطيها. هي هلا قد ايه بتتركيها؟ تمام. بنزين ربع ساعة قبل ما تستوي اللازانيا. شوكولاتة مستر لاف. طيب ايش رايك انا اساعدك ادهن وانت تبلش تحط على الاطراف زي ما بدك تزينها؟ يلا. هلا طبعا بنستخدم شوكولاتة كثير زاكية ومو مقاطعة بريك. يلا انت بلش ضيف شوكولاتة بريك. بس خليني البس gloves عشان اتحكم بالكيكه انا كمان بدي gloves عشان ال gloves تمام لما نرش الجبنة. طيب انت هلا حترشي عليها جبنه؟ هلا بس تجهز اللازانيا. انا سمعت انك بالكشافه انت يا زيد. شو بتسووا بالكشافه؟ بنطبخ اكل بالصحراء وبيعلمونا كيف نصور ونصمد بالصحراء. والله؟ وحلوه بتطلع يعني معاهم رحلات كثير حلوة؟ والله انا كان نفسي ادخل على الكشافه، اهلي ما قبلوا، مش عارفه ليش. خافوني اروح مع الكشافه وما ارجعش. okay انا هيك بلف، بس انت حاول تخليهم قراب. okay عشان نظبطهم. ندهن لك هيك. هاي اسهل طريقه. اذكى واسهل طريقه. ايش اذكى شيء عملتوه بالكشافه؟ صاجيه. صاجيه حلو. مين بيعمل لكم اياها الصاجيه، الاستاذ؟ لا احنا. حلو ممتاز. هيك بتوقع حنكمل انا وياك. ايش بتجمعوا؟ بنجمع حطب وقش وبتولعوا النار. عمره طلع لكم حيوانات بتخوف؟ مرة لقينا عظام حصان ميتة. عظام حصان ميتة. أنا فكرته ديناصور. طيب هلا احنا هيك بدنا نخلص الكيكة، بس بدنا نرجع بعد الفاصل نشوف الشكل النهائي لوصفة زيد ولوصفة تاليا. ورجعنا حتى نشوف الإبداعات بالشكل النهائي. هلا بدنا نفتح بريك داي ونحطها على الكيكة. ورجعنا لكم بعد الفاصل، بس هو سبقني بالكلام، مستعجل بده يحط بريك على الكيكة. تاليا شو صار معاكي؟ هلا بلشنا نحط الجبنة عشان كثير. يعني هيك عملوا لكم هم وصفتين لرمضان عن جد انهم كثير خطيرين. وهلا بنحط اللوجو لمستر لاف كمان، حطينا لوجيين، صار عندنا اثنين، احنا استخدمنا شغلتين مستر لاف وبريك. وفيكم هدول الهدايا كمان. هيك شو هم؟ هيك بصير معنا. والله بتجنن، ابدعت، سلم ايديك يا زين. شكرا، تشكرات افندم. وهيك تطلع معنا شربة اللسان. ابدعتي كمان. شكرا. تشكرات افندم. وهي هداياكم. شكرا. من مين طيب؟ احزروا. مين؟ من ميلا جروب. شكرا. اعطونا هاي، شوفوا وصفاتهم شو صارت حلوة. وهلا اللي حبيتوا وصفته اكثر، انتوا اكيد حبيتوهم التنين، بس اللي حبيتوا وصفته اكثر صوتوا له. كل عام وانتم بخير. وكل عام وانتم بالف خير ودمتم بخير، ولا تنسوا عمل الخير، لا تستصغروا مهما كان صغير. بأمان الله. ملك كم يبدو نشيط.